تخيل إن عربيتك تعطل فجأة بالظبط قدام مدخل مقابر طريق الفيوم. الساعة كانت 3 الفجر والطريق ضلمة كحل، مفيش عربيات بتعدي إلا قليل قوي، وصوت الهوا يرعب وسط الصحراء، وبين القبور صوت غريب بيتردد، ومفيش أي حد حوالينك. ده بالظبط اللي حصل مع محمود. محمود كان رايح حالة وفاة في الفيوم، وطول الطريق كان ماشي عادي جدا لحد ما فجأة العربية بطلت. حاول يدورها مرة 2 3 لكن مفيش فايدة. نزل من العربية وهو متوتر وبص حواليه، فاكتشف إن العربية واقفة جنب تراب طريق الفيوم. وهو واقف محتار يعمل إيه، فجأة سكتة غريبة خيمت على المكان، كأن الصحراء نفسها حبست أنفاسها. محمود حس إن في حاجة مش طبيعية بتبصله من بين القبور. سمع صوت من وراه جاي من قلب التراب بيقول بهدوء: ايه يا ابني، خير؟ واقف هنا ليه؟ محمود اتفزع ولف بسرعة، لقى راجل كبير في السن واقف قدامه فجأة، ملامحه غريبة شوية ولابس جلابية قديمة. الراجل قال له: في حاجة يا ابني. محمود قال له: العربية عطلت يا حاج، وانا كنت رايح حالة وفاة في الفيوم وعربيتي عطلت هنا. الراجل قال له بهدوء: طب تعالى اشرب لك كوباية شاي معايا لحد ما نشوف هتعمل ايه، يمكن حد يعدي يصلحها. محمود استغرب لكن من التوتر وافق. دخل معاه جوه التراب بين القبور، وقعدوا على مصطبة قديمة قدام قبر معين، ومفيش غير ضوء القمر اللي منور، والساعة كانت 3 بالظبط. محمود طلع موبايله يحاول يكلم أي حد، لكن مفيش شبكة خالص. الراجل قال له: أنا اسمي عم عطا، لو ما تعرفنيش أنا ترابي قديم هنا بقالي سنين. إزاي مش عارفني؟ أنت أول مرة تيجي هنا؟ محمود قال له: أيوة أول مرة أجي، وأكيد ما عرفكش يا حاج، أنا بقولك أول مرة أجي هنا. عم عطا بصله وقال بنبرة غريبة وحادة: طب حاول تمشي بسرعة، المكان هنا مش أمان عليك وأنا خايف عليك. محمود كان مركز معاه ولاحظ حاجة غريبة جدا، عين عم عطا بدأت تقلب بيضة واحدة واحدة وهو بيتكلم. محمود قال لنفسه يمكن في حاجة في عينه أو تعبان، فما حطش في دماغه، لكن القلق بدأ يزيد جواه. بعدها عم عطا قال له: أروح أعمل حاجة في تربة جنبك بسرعة وأرجع لك، أنت خليك هنا وما تتحركش. ومشى. الدنيا كانت هادية بشكل مخيف، والهوا بيعدي بين القبور. عدت ساعة تقريبا، ومحمود وهو قاعد على المصطبة غلبه النوم، وحلم حلم مرعب جدا. شاف المقابر بتتفتح والميتين بيصحوا من القبور وبيطلعوا من التراب ببطء، وشكلهم مرعب جدا وبيمشوا لحيته. فجأة سمع صوت بيهزه: يا أستاذ، يا أستاذ. محمود فتح عينه مفزوع، لقى راجل واقف قدامه. الراجل قال له: انت مين؟ محمود قال له: انا عربيتي عطلت هنا، وكنت مستني الحاج عطا غفير القبور اللي ماسك هنا عشان يشوف لي موبايل فيه شبكة ولا حاجة اكلم حد يجيلي، وقال لي هعمل حاجة في تربة جنبك واجيلك. وسكت لحظة وقال: ده انا حتى كنت لسه بشرب معاه كوباية شاي. الراجل اللي قدامه الكلام وقف في بقه والصدمة ظهرت على وشه. قالوا بصوت متلخبط: ابويا؟ انت بتقول ايه يا استاذ؟ ابويا ازاي يعني؟ محمود قال له: هو قال لي اسمه عم عطا. الراجل بصله وهو مرعوب وقال: يا استاذ صل على النبي كده، ابويا ميت من 6 سنين اصلا. الكلام نزل عليهم هما الاتنين زي الصاعقة. محمود قاله بتوتر: انت بتقول ايه؟ طب انا كنت قاعد معاه دلوقتي ازاي وشربت معاه شاي؟ وفجأة محمود بص حوالين نفسه وقال: طب فين كوباية الشاي والبراد؟ كانوا هنا،
أنا كنت سايبها هنا، لكن مفيش أي حاجة، ولا كوباية ولا أثر لأي حد. وفجأة أذان الفجر أذن. الصوت ملى المكان وخلى محمود يحس بشوية طمأنينة. دايما بيقولوا إن الفجر بيطمن القلب، وصوت الأذان كأنه نجدة في الوقت الصح. ابن التربي قال له بهدوء: بص يا أستاذ، هقولك الحقيقة. أبويا اتقتل هنا في نفس المكان اللي كنت قاعد فيه. اتقتل من صاحبه لما عرف إن أبويا مش راضي يقول له مكان مقبرة أثرية قريبة من الترب. غدر بيه وقتله، وصاحبه اتحكم عليه بالإعدام. ومن ساعتها كل فترة كبيرة ناس بتقول إن أبويا بيظهر لهم هنا. محمود كان واقف مصدوم، مش قادر يصدق اللي سمعه. رجع للعربية، جرب يدور، والغريب إن العربية دارت على طول. محمود مشي من المكان بسرعة، وهو لحد النهاردة مش مصدق اللي حصل في الليلة دي. ولو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتعمل شير للفيديو، وقول لنا في الكومنتات هل عمرك حصل معاك موقف غريب عند ترب طريق الفيوم أو على الطريق ده عموما؟ واحكي لنا قصتك.